قاعد يصور. الو، بسم الله الرحمن الرحيم. عباد الله، في مثل هذه الليلة الظلماء الصكماء البكماء، السلام عليكم. نلتقي. عليكم السلام ورحمة الله، باحد المستشارين الاول علاله حمدان حمدان، اخو سعدان سعدان، اخو جابر كاظم الموحان، ال شاتي ال راضي ال فزع، من المنطقة الرئيسية. من هاي حقيقة حادث مؤسف بعد الانتقال النوعية، وهنالك ضربات قوية عنيفة حصلت في المناسبات الرسمية في بيت لحم، في بيت عظم، في بيت شحم. اما بالنسبة لبيت تشريد هنالك سوق جيد. اعزائي المشاهدين، نتصل اتصال مباشر مع اخواننا المواطنين عبر قناة الاثير. ابو سعد، حقيقة الاتصال الاول. الو، ها ابو علي، يا حبيبي الله يساعدك، شلونك ابو شيماء؟ مرحبا ابو سعد، شلونك ابو احمد؟ هلا ابو رزاق. اقول لك الحمد لله وشكرا. انا بالنسبة لي مو مثل بالنسبة لعندكم، وان شاء الله ماكو كل فرق بيناتنا، اللي مسكين اللي عندنا فايتات، وان شاء الله الفشل مستمر، ونسال الله سبحانه وتعالى ان يسهل امر العالم بالطيحان حاضر. اذا هي كل حاضر كلش الغسل بخته بعد لا حظ ولا بخت. اي الله شاهد ورقيب. ما هو خلينا نقول لك شغله كلش مهمة، بس ان شاء الله انا اتمنى ان شاء الله، وان شاء الله عقب باكر ان شاء الله، والكل ان شاء الله. طبعا احنا كذابين والله العظيم كله كذب، لان احنا ما عندنا تقول له العباس يقول لك والحسين، تقول له الكاظم يقول لك والامام رضا، على اي حال. بس احنا هذا ان شاء الله، بس هاي الحلفان بالنسبة للشيعه حقيقة لا ابالي بها، شنو سببها الله اعلم، وان شاء الله الاسباب متعددة ومتفرعه ومتشعبه. بس تحيات نقل، اسالك بالله، اسالك بالدستور، اسالك بالمبادئ التي حملتها منذ سنوات عده وطوال، كما يعبرون عنها في فيلم يوزر سيف الحكيم. هذا حقيقة كشاهد مبدئي. اما بالنسبة للشاهد الثاني قال ما يجي لان صار بيه حلفان. اي لان خطيه يقول انا اي حلفان ما احلف، بس اذا يحلفون بالقران عادي. اي عادي يجي الرجال، بس يقول اذا حلفان باي شيء بعد ما اقدر احلف، لان انا استحرم. هو خطيه يقول لا تحلف لا صادق ولا كاذب. قال اول رجال يحلف ويتكفر يقول انا ما احلف، لان هسه ذاك يوم نفس الحالة عندنا اسمانه 13 ضبينا بيها الديلكو. السيارة الحديثة طبعا راح نبيعها، احنا جبنا لنا عربانه وحصان، يقول لك على الاقل ما يصرف بس جد ويجرب حشيش مطال، هم يفيدنا بالخبز. اذا ما تصرف غاز. انتم بالنسبة لكم همين تعالوا يمنا هنا، اشتموا ريحه كلش طيبة، انا خطيه هذول يمنا كلش تعبانين. والله العظيم بالله الكريم انا مو قدامك كله وراك، واتمنى لك يعني بالله. هسه ليش هيك صار هذا الحكي مو قدامك، ترى مو عبالك انا احكي قدامك، لا بالعكس انا احكي كله وراك، لان اكو شغلات كلش مو خاطر ما اقدر احكي اياها. هذا خطيه جيراننا ماكل مشغل مضرطات السبعة، ماكل فجر وبصل وشرغم يا زاير بالموكب، هاي بشهادة سمعتي؟ هاي على مود لا تقول واحد يكذب، ترى احنا ما نكذب، اقول لك خليني اقول لك الصدق. شوف ذيك السنة اول العام راحوا عمامي كلهم طرشه، جايبين جدر وكرشه وقاعدين على الفرشة، وان شاء الله ما عندنا كل اشكال. اما خوش ولد انا اقول لك، بس ابوهم كلب بالكلب. اي هم انحرفوا عن الطريق، صاروا هم شلون مثل ما تعبر عنهم باللغة العربية الفصحى هم مطايه. عادي عادي رحمه الله، والله العظيم ما تقصر، لا تحرجني، الله شاهد ورقيب. اي انا قلت لك لا تحرجني، لا تتفل. بارك الله بك. باوع ترى التفله الثانية بسحبك ننسى، خاف تقول. اي عاد اسمعك اسمعك، ما عندي كل اشكال اسمعك. اي عاد لا صدق كذا بالرصيد ماخذه بالدين، وان شاء الله ما عندنا كل اشكال، هم كلهم عمامنا ما حد راح يجينا، لان تعرف احنا عشيره كبيرة من تقرم على طلابه كلها تشرد ما حد يظل. بس اذا عزيمة الله وكيلك يقعدونك الساعة بالسبعه، صدق كذا لك نايم للظهر. انا جربت هاي الحالة، الله شاهد ذاك يوم هم قالوا لي يابا خبرونا، قالوا لي يابا ترى فلان طق لفلان، غير تبخرنا وداعتك شلون هذا يخلونا جزر من يقوم يغلي بالبيض السليق. اذا كانت فطيره طبعا لا تاكلونها لان يسبب لكم امراض مزمنة. بالنسبة للحنطه والشعير احنا جبناها على عشائر متقدم الوطن غير التشكيل، احمد راضي ما راح يقول، عدنان رجال استقال ذاك اليوم. بالنسبة للمواد الاحتياطيه 3 لا بالله الكريم والله مو قدامك، الله شاهد ورقيب، انت فد واحد كلب من كلب مو قدامك، انا احترمك هواي والله. اسال علي عمامي هسه ليش هيك صير هيك؟ اي بارك الله بك، ليش واقف؟ تقعد يا اخي، الدنيا باردة يا اخي، الدنيا باردة، هسه راح البس القبوط انا وتتدفى من يمك. ماشي ماشي بارك الله بك. الو انت منو؟ العفو الرقم غلط يا ابا، انا اسف اعتذر والله العظيم، خاف حكيت لك حكاية حلوة زينة هاي. لا لا عادي عادي، انا ما احرج واحد والله، لا بالعكس والله عادي، احول لي رصيد رحمه لوالدك، اذا ما عندك اشتري من السوق، وانا احتمال شهر سنة سنتين عادي. وخطيه هذا قرايبنا ما متوفي والله، خطيه بعده يعالج، بس احتمال يوم يودونه لمدينة العاب، مو هو ظل بنفسه يقول اريد اشوف الملهى ومدينة العاب، خطيه لان ما يروح للجامع، هو رجال يصلي. اي رجال انا اقول لك صلاة الليل واحد يحكي بخل غير كله على البي اي جي. هذا خوش موقع يقولون على حسب انا الروايات اللي اسمعها من العبرية، والله انا كل شنو الشغلات قابل، انت تعرف انت انا بالنسبة لي عندنا نسبتين، النسبة الاولى والحمد لله ويشكرون، والنسبه الثانية ان شاء الله، والنسبه الثالثة لا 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 صدق كذب يا اخوي، اقول لك الحجية شلونها؟ صدق كذب ما صايرة قبل والله، هذا وزران فتح قاعد يبيع حلويات كل زينة. الله شاهد ورقيب. بسم الله الرحمن الرحيم. اما بعد، عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله، لا تكفرون هواي باليوم 3 مرات حسب الاجواء اللي يعيشها البلد. اي انا قصدي مو الكفران هاي ذيك الكفران، كفران متعددة، من ضمن الكفران اللي عندنا الدستور والمبدا والحرية والاستقلال كما يعبرن الحزب الشيوعي. مهمة جوانا هاي الافكار. طبعا احنا بالنسبة لنا احنا كشيعه وكمؤمنين وكمسلمين طبعا دائما نكذب. الدليل على هذا شنو؟ ما عندنا مصداقية، وين ما تروح وياهم سلم عليه يقول لك شوف بس دروشه، قال لك نقصه، قال له صدق كذب. فاكهة المؤمن الغيبة مولاي، اقسم لك بمبادئنا وقيمنا واخلاقنا. نحن نطالب ونستنكر بشده القرار الذي استنكرته الدولة العباسية عندما جاءت، كان موقفها الرئيسي موقف غير مشرف. وان شاء الله عقب باكر المغرب بالله الكريم، الله شاهد ورقيب. بسم الله الرحمن الرحيم. اما بعد، عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله. منو؟ الله عليك، يعني ما اجي؟ الف رحمه على والديك، كم زين قلت لي راح البس علاء واجي. انا بالنسبة شوف من عنوان تفل عليك.